اجي معايا تشوف كيفاش هاد الشيفور دار 4300 اورو في الشهر. ها هو الملخص. Donc كاين هاد ال capture d'écran اللي يلاه وريتكم ديال ال fiche de paie ديال الدري صاحبي، وهذاك الشهر اللي شفتو راه الشهر اللي فات. كنت déjà درت واحد الفيديو في يوتيوب، راه دخلتو لل chaîne ديالي راه تلقاوه هو الاول، على شحال تيتخلص الشيفور. وبزاف الكومونتيرات جاوني قال لك لا، هاد الثمن اللي قلتي الساعة قليل، وهاد الثمن ما مسلكش، ومن الاحسن نجلس في الدار. ودابا هاد الفيديو بنديرو كماله لهذاك الفيديو الاول، donc ما نعاودش داك الشيء اللي قلت déjà في الفيديو الاول، سيروا شوفوه. وباش نجاوب على الناس اللي قالوا هاد الهضرة بانه هادشي راه ما صحيحش، وندير واحد الحساب بالخشيبات، بالارقام، شحال ممكن تخلص في الواقع. هاد المعلومات اللي غنقول لكم تنطابقوا على فرنسا، فرنسا بوحدها. تندوي مع الدراري ديال الصبليون، تقريبا الصاليرات بحال بحال، الطاليان شوية قل، ودوك الدول الاخرين اللي في الشمال، المانيا، بلجيكا، سكونديناف الى اخره، اكثر من فرنسا. Donc هادشي اللي غنقول، انا ما عارفش الدول الاخرين بالضبط شحال، هادشي اللي غنقول تنطبق على فرنسا. Donc في الفيديو الاول قلت بانه ال salaire horaire تقريبا واحد 12 40 12 كذا. هادشي هاد الرقم ما جبتوش من راسي، ها انتم الا جيتو هنا ل Hello Work، هذا ال site معتمد في التقلب على الخدمة هنا في فرنسا، غتلقاو 12 14 12 12 هاي 12 43، على حسب المدن وعلى حسب اش من نوع بالضبط ديال transport. هذه من جهة. حنا ناخذوا اقل salaire، يعني ناخذوا 12 14، وغندير واحد الحساب بسيط، هو déjà وجدته في ChatGPT. المهم راه درت معاه واحد discussion طويلة، انا غن présenter لكم غير résumé. اللي بغى ال discussion كاملة خليو لي انستغرام ديالكم في commentaire ونصيفط لكم ال discussion كاملة في message، حيت يوتيوب ما نقدرش نصيفط message. Donc غنبداو من هنا، chauffeur routier. Donc هنا جيت قلت ChatGPT en se basant على هاد ال prix ديال 12 14 taux horaire brut، حسب لينا شحال. اللي غيقول لي لا السوايع محدودين كذا، ها هو 208 ساعة هو ال mensuel moyen، يعني نقولوا خدمتي نهار عام كامل عندك الحق في 48 ساعة في السيمانه. شي ايامات اللي غيقولوا لي لا راه تقدر توصل حتى ل 56، oui تقدر توصل حتى 56، ولكن في en moyenne على العام كامل ما خصكش تفوت 48 ساعة في السيمانه، ياك؟ هي جايبه 208 في الشهر، يعني نمشيو بهذا الحساب. Les jours travaillés 22 يوم. علاش 22 يوم؟ حيت حيدنا الويكاندات. غيقول لي كاين اللي تيخدم ال week-end، داكشي ما نحسبوش، غناخذوا حنا 22 يوم. Donc غنحيدو السبوته والحدوده. Prime journalière هذه 16 اورو 20 غالبا تتكون عندك النهار ديال prime repas الا كنتي خدام النهار كامل. وهاد 10% ديال l'intérim، indemnité fin mission. باش نشرح لكم l'intérim، l'intérim هنا في فرنسا وفي اوروبا en général كاين واحد الشركات بحال قلتي l'ANAPEC تيديروا l'intermédiaire ما بين الشركة وما بينك انت، وتيبقاو يديروا لك contrat فيها سيمانه، donc تخدم سيمانه تتخلص، سيمانه تتخلص. هاد l'intérim باش مزيانه تعطيك واحد 10% زايده. علاش؟ حيت تقدر السيمانة الجاية ما تلقاش الخدمه، تقدر ما تطولش معاهم الى اخره. وهاد 10% اخرى ما عقلتش بالضبط ديالاش، mais هي تعطيوها لك. Donc عندك واحد 20% زايدة الا كنتي خدام intérim. ال cas واحد، يعني ال cas numéro 1، شي واحد خدام بنهار، travail de jour classique sans découché ni nuit، يعني ما تيديكوشيش وما عندوش، ما تيخدمش بالليل، تيخدم بالنهار. باش ديتي 12 14 ضربتيها في 208 السوايع اللي قلنا في الشهر، غتعطيك 2500، ياك؟ هذا الا كنتي خدام salarié CDI تيتسمى ال brut، ولكن الا كنتي خدام في l'intérim هذيك 25% اللي تتمشي لك ديال les taxes تتعوضها لك هاد 20%. Donc finalement l'intérim هاد 2525 راه هي النيت، واخا هي راه brut ولكن تتولي النيت بهذيك 20% الاخرى. Prime journalière هو اللي قلنا les repas هي 356، brut de base 2800، داك 300 مع 2500 زائد هذوك les indemnités اللي قلنا توصل 3400 الاورو. هادشي كامل بالاورو. Donc هادي المهم داروا ال net estimé بالنسبة للناس اللي خدامين CDI، ولكن الا كنتي intérim غتشد هاد 3400. هذا شيفور عادي خدام بنهار ما تيديكوشي ما والو، ولكن تيخدم ال maximum، يعني 8 208 سوايع في الشهر. ال cas numéro جوج هو شي واحد خدام في الليل. الليل. تتزاد 20% حتى 25% تقدر تزادك. هذه تتسمى ال prime de nuit، حيت خدام بالليل والخدمة قاصحة الى اخره. donc هاد ال cas نيت عاوتاني ديال 12 ساعة هكذا، زدنا عليها 20%، زدنا واحد 500 اورو، donc غتوصل 4097 اورو في l'intérim. وفي CDI راه 3070، donc تتحيد ديما سميتو les taxes. ال cas numéro 3، المهم تنحاول نقول هادشي بالسرعة باش ما نطولش عليكم الفيديو، ولكن راه اللي صيفط لي الانستغرام ديالو غيكون عنده ال discussion كامله. هذه ال cas 3، يعني شي واحد تي décocher ولكن الشركة تتخلص ليه غير repas واحد، repas زائد nuit، تتعطيه يعني 51، هنا في فرنسا بعدا 51 اورو في كل ليلة تيبات في ال camion. donc لازلنا هذا الحساب غنوصلوا 4413. bien sûr اللي في CDI ديما تيكون عنده قل. ال cas 4 هو شي واحد تي décocher 5 ايام، حتى هو بحالو بحال الاخر، ولكن الشركة تعطيه deux repas، يعني تتعوض ليه الغداء والعشاء مثلا ولا الفطور والعشاء، تتوصل ليه 66 اورو par jour. بهذا الحساب غنوصلو 4800 الاورو. وال cas ال maximum اللي يقدر يوصل شي واحد هو خدام بالليل و تي décocher والشركة تتخلص ليه deux repas زائد ليله، donc تتجيب ليه 5800 الاورو. هادشي في l'intérim، في CDI يقدر يوصل حتى 4400 اورو. هنا هو الملخص. donc ال cas الاول jour normal، ال cas الثاني nuit يعني زائد 20%، ال cas الثالث décocher un repas، décocher deux repas، وهذا ال cas الخامس هو تيخدم بالليل و décocher، يعني جوج لعيبات زايدين. donc كاين اللي غيجي غيقول لي: اخويا، فين شفتي هاد الارقام؟ هادشي ما كاينش في الواقع. ممكن، علاش؟ حيت دابا الشركات من تدخل ليهم خاصك ت négocier ال salaire ديالك. علاش؟ حيت هما غيحاولوا يعطوك ال minimum، ولا شافوا راسهم غيوصلوا معاك هاد les salaires ديال 5000 و 4000 الى اخره، تيديروا لك واحد اللعيبة تتسمى ال forfait. forfait هي تتخلص نفس ال salaire malgré شحال من ساعة درتي. تقدر تخدم 150 ساعه، تخلص مثلا يديروا معاك 3000 الاورو. غالبا هادشي تيكون في ال CDI ماشي في l'intérim. غتخدم 200 ساعه، 3000 اورو، غتخدم 150 ساعه، تاخذ 3000 اورو، فهمتي؟ هي مزيانه، شي مرات تيكون في العام تكون الخدمة قليله الى اخره، تيبقى عندك نفس ال salaire. هذا من جهه. ثانيا كاين اللي غيقول لي: لا واخويا، انا يلاه تيعطوني 2500. لا قدروا يحرشوا عليك، لا قدروا يعطوك حتى 1000 اورو راه يعطيوها لك لما دويتيش على حقك. وانا ثق بيا، كاين الشوافريه تياخذوا هاد الصاليرات ولكن ما تيقولوا والو حيت عارفين غينوض عليهم. انا شفت les fiches de paie بعينيا، ها هو هذيك اللي وريتكم، كاين 4300، كاين 5000 الاورو، ولكن على حسب ال domaine. مثلا les porte-voitures، ال citernes، تيوصلوا هاد الصاليرات ديال 5000. عاد زدتي عاوتاني l'international، زدتي شي prime، تقدر ت négocier. مثلا الناس اللي تيمشيو 15 يوم 15، تقدر ت négocier داك ال week-end ديالك. يعني انت غتكون حاصل، انت من السبليون مثلا غتمشي للطاليان ولا غتكون حاصل تماك week-end، الشركة غتقول لك: انت راه ما خدامش ال week-end. ولكن ما خدامش ولكن انا حاصل في دولة اخرى. تقدر ت négocier معاهم يعطوك واحد 200 اورو ولا ال week-end. يعني انت وشطارتك. هادشي تيبقى théorie وكاين، ماشي ما كاينش، ولكن الواقع ديما راك عارف، ديما لا قدروا ينقصوا لك شي حاجة ولا قدروا يخشوا لك شي لعيبة راه غيديروها لك. المهم باش نلخصوا، اللي بغى يقدر ال salaire، عندك l'intérim، يخدم في l'intérim واخا الخدمة ما تكونش على طول العام، شي مرات ما تكونش الخدمه، و يخدم بالليل 25% زايده. voilà، donc 20% زائد 25% صافي واحد 50% زايدة على الصاليرات العاديين. و bien sûr قد ما تخصصتي ودرتي شي domaine اللي مطلوب بحال ال citerne، بحال ال porte-voitures، شي domaine اللي صعيب وماشي كلشي تمشي ليه، bien sûr راه تكون مفضل على الاخرين. هادشي اللي كاين. اي سؤال خليو لي في commentaire، خليو لي abonné، commentaire كيما قلت لكم، خليو انستغرام ديالكم نصيفط لكم هاد ال discussion. وتحياتي، السلام عليكم.